أنا اسمي غادية خليل. أبويا كان كل حلمه في الحياة إن بنته تتستر وتتجوز جوازة حلوة. الراجل ده كويس، مهندس محترم وبيعرف ربنا. أنا أصلاً طول عمري مش عايزة أتجوز جواز صالونات. أنا وأنتي عارفين إن الطريق اللي كنا ماشيين فيه ده غلط. مش معنى إني أنا في بلد وأنتي في بلد فتتعاملي على إني مش موجود. كنت طول عمري قوية ومستنية ابن الحلال وراضية. واتش إت، ما تخليش حاجة تفوتك.